ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث. هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين اليوم؟ الحمد لله على نعمائه المكثارة وآلائه المغزارة، ورفع العلم وأعلى منارا، وشرف آله وبارك دارا، والصلاة والسلام على من اصطفاه ربه واختاره، وعلى آله وصحبه مرارا متكرارا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة قامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة لقد من الله بها علينا حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم. ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، ولما توحدت على كلمة واحدة، ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. وفي هذا السند قال عمر رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. انظروا إلى تراثنا العلمي، كم بذلت نفائس قيمة في نشر العربية، وكم بذل علماء الأمة قصارى جهود بالاهتمام والعناية بها، لأنهم قد أدركوا أنها لغة الإسلام، ولغة التي نزل بها القرآن الذي تعدى الإنس والجان وحير العقول والأديان، ولغة التي تعدد بها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه.